السلام عليكم ورحمة الله. الله يعطيكم العافية يا اخواني. اليوم عنا هذا الموتور نعطيه برنامج تنشيف بتدور المضخة، بس يدور الموتور ما بيدور، فبدنا نجرب الموتور لنختبره شغال او لا. اول شي بنفك من عنه. بسم الله. فكيت طبعا الجك. هلا هون عنا خط أرضي، خطين سرعة، خطين فحمات، خطين موتور. طبعا هو المفروض واحد يكتشفون على الافو، بس يعني هذا الموديل حافظه بما انه انا عند الزبون، فما في وقت انه احافظهم، يعني صعب مبدئيا انه افحص لكم اياهم على الافو. اللهم صل على سيدنا محمد. نجهز كابل بطرفين جك، ومنجهز جك من الطرفين للتجسير. منجسر. هلا بدنا نجسر للتجسير. بنحط خط فحمة، خط من الفحمات مع خط من القلب، يعني رقم الأول فحمة هي أول 2 قلب، تاني 2 فحمات. عنا هاد فحمة بنوصله مع واحد من القلب، يعني 1 2 3. هاد الفحمة الثالث، هذا الثالث نوصله مع خط من القلب جاي من قلب الموتور. بيبقى عنا التغذية بيجي واحد على القلب، والخط الثاني على الفحمة الثانية. بيبقى عندي هنيك قدي 3 خطوط فاضيين. أول واحد هو الأرضي الإيرث، الاثنين اللي بقيوا هن محدد السرعة للموتور. هلا هيك المفروض أنا بس حطه بالكهرباء يدور الموتور. إن ما دار فهو عاطل، وإن دار فشغال إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في مشكلة بالموتور، دار دورة واحدة ووقف. في مشكلة بملفاته. هيك إن شاء الله تأكدنا إنه الموتور عاطل وصار فينا نبدله. هيك بهذا الشكل صار فينا نحكم عليه انه الموتور عاطل بعد ما تم التأكد من الفحمات. طبعا الفحمات يعني معكم فحمات بتنقل كهرباء وما لها دايبة. طبعا انا نظفت هذا القلب حتى ما نشك ابدا، نحن عم ننظف. ان شاء الله خليكم معنا لا نضل عم نعرض لكم اول باول كل شي معنا. السلام عليكم ورحمة الله.